في هاد الفراق. ديما ندوسو بلا سبة، كل واحد في راسو لعبة. Bon appétit papa. ايه باك هنا، هاي bon appétit. واش bon appétit؟ واش بانيني تاع ال thon؟ وانتم واش درتو؟ ايه حنا بابا كاين شوربة، كاين طاجين الزيتون، كاين بورك، كاين شلاطه. ولا salade de fruits يتبرد. دايرين زبدة كبيرة. بصحتكم. كاين شي ناس كي كنت نطيب طاجين الزيتون ونحطو كان يقولوا عليه قارص ويدير الحريق. وكاين شي ناس راحوا لل restaurant تاع الحومه ولقاو les prix دوبلاو. عجبه، frites omelette ب 30,000. واش دجاج قرف باش البيض يزيدوا له في السومه، ولا البطاطا يجيبوا فيها من la Chine. شي ناس ماذا بهم يسكتوا شوية، على خاطر كاين شي ناس حابين ياكلوا في صوصطه. ماما عباك انا البورك ما يهبطليش بلا قارص، لو كان تجيبي لي حبيبه قارص من الكوزينة. انت بنتي طولك وعرضك تندهيني انا امك نروح الكوزينة نجيب لك القارص. هاك با، على بالي بلي تموت على البوراك. شوف يماك ما عندهاش القلب، بصح البوراك تخدمو بقلبها وبزوج ملايين تاوعي تاع النفقة. بصح با راك كيفيت منهم شوية صرفه. واش راك دير تما؟ تقولوا نظرية لازم ما تقعدش بزاف باش خاطر يتحجر لي الدم في رجلي. جوز بلاصتك. كاين زوج ناقصين. انا كليتهم. درك اللي كنتي تهضري وتقولي بلي البوراك ما تقدريش تجوزيه بلا قارص. ماما شوفي الطاجين تاعي قارص ويدير الحريق ونزيد القارص بزاف. يا لطيف، تقولي باباك اللي راهو يهضر نهار كامل الماكلة قارصه. حطي كليتي زوج يكفي. يا ماما باش نحلف لك بلي ماشي انا. ما كان له تكذبي ريما. بنتي ونعرفك، انت اللي كليتي البوراك. نعم، هذه هي عقوبة الكذاب، حتى وإن قال الحقيقة لم يصدقوه. أمي، إن لم تصدقينني يمكنك أن تحبسينني في غرفتي طوال اليوم. تسمى كي حابة نبلع عليك في ال chambre toute la journée. عندك امتحان اليوم. ومانيش حافظة. يلا قدامي، روحي وجدي روحك تروحي للمسيد. يلا يلا، وما تحطيش في بالك بلي راني امنتك بلي انتي اللي ما كليتيش البوراك، والعشيه نفرجك. ريما، واش راكي ديري ماما؟ اني نميني في l'enquête كيما قال l'inspecteur. تحسب اللي في راسي خرج لي غلط. Enquête على كاينه جريمة في الدار. ما تقولي ليش برك جيدا قتلوها ولا غير عرفتها هاد اليومات كاع ما كانتش تبان. لا لا، كاين مريضه مسكينه في ال chambre راقده. وما تك على l'enquête؟ L'enquête على السرق اللي يسرق لنا الماكلة كل يوم من الكوزينة. المرة الاولى كنت نخمم بلي راكي انت اللي ديريها، بصح حسب الادلة اثبت بانك على براءه. على بيها وزنتيني البارح واليوم باش تقارني البوا تاعي مع البوا تاع الماكلة المسروقه وتحسبيهم. صح انا قلت لك ماشي انا. من ماشي انتيا، ما تكون غير الفوتوكوبي القديمة نتاعك. باباك بابا. لا لا، بابا مسكين ما عندوش même pas le droit باش يديباسي هذاك الخط الاحمر. باباك انا نعرفه، باباك على كرشو يروح يقطع البحر الاحمر. اني نقول لك هو، وانا نقول لك بلي ماشي هو. بركي ما ديفوندي عليه، بصح نشدو حي. زعما واش حديري؟ تقعدي كاع الليل تاع السيف في الصالون باش ما يديباسيش la ligne rouge؟ لا لا، عندي فكرة في راسي بصح ما نقولها لكش parce que انت خباره وتديها له سخونة. La souris تموت على les mini pizzas. La souris دوك تطيح في الفخار. Yes. غير خير، كش بها يما زاد عليها الحال. الحمد لله يما ريحت شوية. اقعد اقعد. قلتي la pression وانا ماليش ما كاين. ايه عيط لك باش تكون انت شاهد. نروح نبدل حوايجي ونجي. معفون مدود، راك تشوف واش دار هذا. دوكا بنادم الناس تهدر عليه، عقلية تاع دراري صغار. اسمعي ديك الكاميرا. oui هي صغيرة ما تبانش. اسمعي العربي، تعرفي راجلك هذا هو دوك نسرخ نونتو في جبتك، وشنو ماشي جريمة؟ لا انا عندي جريمة، انا جبتي هذيك خسر عليها voyage، خسر عليها اوتيل، خسر عليها دراهم. حنا جينا هنا على واش؟ باش نفيريفيو باللي كلامك لا تاعك، شفنا la vidéo 3 fois، وفي 3 fois يا لو كان خطره ما تجيش على la ligne rouge. ما على باليش انا، راك تعرفوا هو يكون لصق في ال plafond، مشى مع الحيوط، المهم دار حاجة باش وصل للكوزينه وسرق لي الماكلة. هذا سبايدر مان العربي. déjà la vidéo تاعك هذه غير مقبولة امام العدالة. علاه؟ parce que القانون يمنع عليك تفيلمي بنادم في دارو بلا ما على بالو. عباك كان يسمع بك العربي يشكي بك يباصيك. انا ما يخوفنيش بني ادم هذاك. نقول لك حاجة، النهار اللي كنت متزوجة به tellement اللي كنت نكلخ له ما كانش يفيق، كان يعطيني الدراهم باش نشري الكبده تاع الخروف، كنت نشري له les abats تاع الدجاج نوكلهم له، والباقي تاع الدراهم نروح بهم نتحفظ ونفحفح روحي. mais شوف فينا. انا مطفيتها الكاميرا حتى نجيب له هذاك العشية ونفيلمي، وعلى بالي بروحي راح نشدو كي يتعدى الخط الاحمر هذا، وتشوفوا واش ندير فيه هذاك العربي ناكل له الكبده تاعو. عربي مان سبيدر مان. ما تقوليش البهلوله ورايا. كلش ها من الكاميرا les abats جايزين على الحفافه، وانا نقول من هنا وجاي لي الكوليسترول وال vertige، وانت ترهجي بيا في les abats تاع الدجاج. الله يخليكم عندي خدمة. انت تقعد راك بديت الخدمة، دير les PV contre اختك. كيفاش؟ خوك هذا يا اخي لويسي وحلف ها وشاهد على كلش، تعديتي على القانون وتعديتي على الخصوصية تاعي وفيلميتيني بلا ما على بالي، بالكي كلش signé cachet وراها لهنا. عربي خويا انا هادي ما نديرهاش. سليم خويا هذه ديرها انت يا عجبه تتهميني بلي انا سرق الماكلة، ها حبيتي تدخليني للحبس غدوه ان شاء الله بال PV هذا نباسيك وندخلك للحبس. عرفي ما ديرهاش. نديرها. سليم خويا ما يديرهاش. ديرها. لا انت اللي ديرها، ابدا تجرد. سليم خويا انا اختك ما ديرهاش. يديرها. ديرها محتمه. تما راح ديروها. انت تانية كي دايرتها، اللي دارها بيديه يحلها بسنيه. شعلينا la caméra صوي وزاد filmé.